سمعوا غزاله وفحال ديال المطاعم. انا غندوق معكم وحده وغادي تسمعوا التقرميشه كيفاش دايره. سمعتوا؟ جات رائعه فحال ديال المطاعم وسهله، ما كاين لا نشا لا حتى شي حاجه. فريت جات غزاله. سمعتوا؟ السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد. اليوم ان شاء الله فيديو خفيف، غادي نقدم لكم لي فريت اللي كيجيو بحال ديال المطاعم، بطاطا مقليه. عرفتي جات غزاله، وكيف ما سمعتوا في اول فيديو جات مقرمشه. خديت هنايا 3 ديال البطاطات متوسطين الحجم، قطعتهم. تكون بطاطا حمراء لحقاش البيضاء ما كتجيش مقرمشه بحال هكا، تكون حمراء وكيكونوا فيها بحال العوينات هكذا متقبين. صافي شديتها قطعتها وغسلتها وخليتها كتقطر مزيان من الماء، ضروري تقطر من الماء مزيان. خليت الزيت يسخن، من بعد ما سخن ليا الزيت حطيت فيه البطاطا ديالي وغادي نخليها نص قليه. الناس اللي غايقولوا لا راه لا تقلات زيت المرات غادي تجي شاربه الزيت، ما كتجيش شاربه الزيت، بالعكس كتجي مقرمشه وكتجي ناشفه، ما كتجيش شاربه الزيت بزاف. ها نتوما شفتوا خليتها غير نصف قليه. انا هنايا كنقليها قبل ما نوجد الغدا، يعني كنسبق البطاطا هي الاولى، كندير لها نص قليه وكنخليها حتى كيقرب يطيب الغدا، عاد كندير لها القليه الثانيه باش كتجيني كتعطيني ديك التقرميشه وكتجيني فحال ديال المطاعم تماما. راه هكذا هي الطريقه ديالهم الصحيحه. صافي درت عاوتاني هنايا الزيت كيسخن وغادي نرمي فيه البطاطا. عرفتي كيفاش جات؟ راه غزاله وجات محمره ومقرمشه ما نقول لكمش، وما غاديش تبقاو تستغناو عليها. ديما هذه هي افضل واحسن طريقه غادي تبقاو تخدموا بها. هانتوما شوفوا كيفاش جات، شفتوها؟ جات غزاله ما نقول لكمش. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وها هي الفريت ديالنا وجدات، جات رائعه ما نقول لكمش. واحد التقرميشه. سمعوا غزاله وفحال ديال المطاعم. انا غندوق معكم وحده وغادي تسمعوا التقرميشه كيفاش دايره. سمعتوا؟ جات رائعه فحال ديال المطاعم وسهله، ما كاين لا نشا لا حتى شي حاجه. فريت جات غزاله. سمعتوا؟ هذا هو الشكل النهائي. سهله ماهله، تقدروا ترافقوها باي صوص الجيريان، بيغي، اي صوص اللي كتبغيو وكتشهوها. هذه هي الفريت ديالنا. نتلاقاكم في فيديو جديد ان شاء الله في وصفه جديده سهله.